بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي تلاميذي الأعزاء في فيديو جديد على القناة. دائما مع السنة الخامسة ابتدائي لغة فرنسية. نبداو على بركة الله. خلصنا سيكونس 1 تاع بيتيت بوفغ غازيل، وراح نبداو باذن الله وعلى بركه الله سيكونس 2 توجور بروجي 1. راح نبداو سي ان فري فناك جزء ثاني، وكي نخلصوه ان شاء الله ما فيش بزاف دروس نخلصوه نبداو الفورو، نبداو بعض التقويمات ولا بعض لي سوجي نحلوه مع بعض اذا قدرنا ربي، استعدادا للامتحانات، لانه الامتحانات قريبه. تاع المتوسط راهم داروا ديجا الفروض، راهم يديروا وتاع البريمير اذا كما العام اللي فات ما كانوش يديروا، ما مش يديروا سما ديريكتومون. كاين الفروض الفجائيه والتقويمات الفجائيه اللي ما تتحسبش، بصح الاستعداد الحقاني يكون الامتحانات ان شاء الله ربي يوفقهم ويساعدنا ويقدرنا على ان نقدموا لهم دائما الافضل والمزيد. كما تشوفوا رحنا مع لاباج الاولى في سيكونس 2 اللي هي سي ان فري فناك. نشوفوا لا فوتو نعبروا عليها ونروحوا نقراو لي تكست تاع لاباج هذه اللي ديما قلنا راهم في السون 2 في الكتاب المدرسي. شوفوا هذه لا شامبر، هاد لي 3 زونفون راهم يحطوا في لي فوتو في لا شامبر. نروحوا نقراو التكست ونوليو ان شاء الله. مانيش راح نقرا التكست لاني نكره نضل نرد ونجي مالا راني خليته درت عليه كوبي ونقرا قدامكم هنا. نقراو لي تكست مع بعض كيما هما عارفين. نقرا اون فوا بالفرنسي اون فوا بالعربيه باش نشرح لكم. بسم الله، نبداو على بركه الله. هكا برك باش تتريقلا. بسم الله. سي ان فري فناك. ياسين qu'est-ce que tu fais Massinissa. ياسين يسقسي في ماسينيسا وش يقول له qu'est-ce que tu fais Massinissa. Massinissa, je classe les photos dans mon album. Je suis content, j'ai de bons souvenirs de mes vacances. وش قال له يوسف montre-les-moi s'il te plaît. Massinissa, la première photo, les dunes de Tamarasset. Youssef, waouh, le désert est immense. Ndiro la liaison. Massinissa, la deuxième photo, c'est un fnek. Yassine, c'est un vrai fnek. Massinissa, oui, regarde, il ressemble au renard. Yassine, il a deux grandes oreilles et une longue queue. Massinissa, la troisième, elle est spéciale. C'est un tergis avec son joli habit bleu. Yassine, le tergis a l'air heureux, dis donc. Youssef, oui, il est bien avec ses amis. Et voilà la quatrième, un chameau blanc. Yassine, tu donnes la photo des dunes à ma grand-mère, elle adore le désert. Massinissa, ah oui, c'est une photo surprise. Youssef, elles sont magnifiques tes photos. Bravo Massinissa. هنا ماسينيسا راهو يهضر على لي فوتو اللي دارهم في لي فاكونس تاعو. قلت لكم ماسينيسا راهو يكلاسي في لي فوتو تاعو في الالبوم ويهضر مع صحابو يوسف وياسين ويتناقشوا على لي فاكونس اللي باساهم. نعاود نقرا لكم ونترجموا. ياسين كاسكو تو في ماسينيسا. ياسين سقسا ماسينيسا قال له واش راك دير. ماسينيسا واش قال له وجاوبوا جو كلاس لي فوتو دون مون البوم. قال له راني نرتب في التصاور تاعي في الالبوم. جو سوي كونطون جي دو بون سوفونير دو مي فاكونس. قال له راني نكلاسي ولا نرتب في لي فوتو تاوعي في الالبوم، راني فرحان لاني عندي دي بون سوفونير. جو سوي كونطون راني فرحان. جي دي بون سوفونير دو مي فاكونس. قال له عندي سوفونير ملاح في لي فاكونس تاوعي اللي باسيتهم. يوسف قال له مونتر لي موا. نسمع نعتهم لي مونتر لي موا يقصد على لي فوتو. سيل تو بلي من فضلك. ماسينيسا واش قال له ينعت له بالتصويره ويسمي له. قال له لا بروميير فوتو الصوره الاولى
لي دون دو تاماغاست. لي دون تاماغاست يعني هذوك الكثبان الرمليه تاع تامراست. يوسف واش قال له؟ واو لو ديزير اي تيمانس. تعجب هنا يوسف ولا عجباتو لا فوتو؟ قال له الصحراء كبيره جدا ضخمه. ماسينيسا قال له لا دوزيام فوتو تاعي سي ان فناك. هذا سي ان فناك، حتى بالعربيه نقولوا له الفناك. ياسين سي ان فري فناك. سقسه قال له هذا فنك حقيقي. ماسينيسا قال له وي ريغارد il ressemble au renard. قال له شوف واش يشبه للثعلب. لو renard هو الثعلب. ياسين il a de grandes oreilles et une longue queue. قال له عنده وذنين كبار وعنده الذيل تاعو طويل. ماسينيسا قال لا تخوازيام ال اي سبيسيال. لا فوتو الثالثه تاعي راهي سبيسيال يعني حاجه خاصه. سي ان تيرغي avec son joli habit bleu. سي ان تيرغي هو رجل طوارق. التوارق بالدارجه نقولوا لهم التوارق، وهما السكان تاع الصحراء هذوك اللي يلبسوا البلو، يلبسوا هذيك لا توني الزرقاء هذيك وعندهم واحد اللبسه تراديسيونيل هكا بيزار. انا من كنت صغيره نخافهم والله، نشفى على روحي نخاف لا فوتو تاع التوارق. مع احترامنا لكل الاجناس وكل القبائل، وحنا كل امه محمد وشعب واحد ودين واحد وبلاد واحده الحمد لله. بصح نهضر على لي سونتيمون تاعي. انا كي كنت صغيره كنت نخاف التوارق بهذاك اللثام اللي يديروا على وجوههم وهذاك الشابو اللي يجي كحل طويل. قال له لا troisième est spéciale c'est un tergis avec son joli habit bleu. قال له c'est un tergis يعني رجل من الطوارق ولا الترقي بلباسه الازرق الجميل. ياسين لو ترقي a l'air heureux dis donc. قال له الترقي يبان سعيد. يوسف واش قال لهم؟ وي il est bien avec ses amis. قال له راهم مليح مع صحابه. et voilà la quatrième ان شامو بلون. قال له الرابعه هذه راهي تنبي تصويره تاع لو شامو بلون الجمل الابيض اللي يكون في الصحراء. ياسين tu donnes la photo des dunes à ma grand-mère. قال له تمد لا فوتو تاع الكثبان الرمليه لما grand-mère لجدتي. elle adore le désert. هي تحب ولا تعشق الصحراء. ماسينيسا قال له وي سي اون فوتو سوربريز. قال له هذه التصويره المفاجاه نتاعي. يوسف ال سون مانيفيك. قال له يعني التصاور تاعك ما شاء الله مانيفيك باهي. مانيفيك يعني رائعه. تي فوتو برافو ماسينيسا. يعطيك الصحه ماسينيسا ولا احسنت ماسينيسا انك قدرت تجيب لي فوتو لي كيما هذا. سما تصور دي فوتو بهذا الجوده هذه وبلا كاليتي هذه. نعاود نقرا بور لا ديرنيير فوا. فهمنا لو تكست ولا النص عباره عن قاعده بين ثلاث صحاب. واحد فيهم راح لي فاكونس للصحراء وقاعدين يعت لصحابو لي فوتو اللي داهم ثما وعجبوه ثاني او ميم طون صحابو يسمي لهم لي فوتو اللي داهم كل وحده منين جابها ولا واش صور فيها وقعدوا يرتبوا في الصور في لي فوتو في الالبوم. نعاودوا سي ان فري فناك. سي ان فري فناك يعني هل هو فناك حقيقي؟ هذا هو العنوان تاع العنوان عباره عن سؤال. ياسين كاسكو تو في ماسينيسا. واش راك ديره ماسينيسا؟ ماسينيسا واش قال له؟ قال له جو كلاس لي فوتو دون مون البوم. راني نرتب في التصاور في الالبوم تاعي. جو سوي كونطون انا سعيد. جي دو بون سوفونير دو مي فاكونس. عندي ذكريات جميله من لي فاكونس تاوعي. يوسف مونطخ لي موا سيل تو بلي. تقدر تنعتهم لي من فضلك؟ ماسينيسا واش جاوبو؟ لا بروميير بدا ينعت له في لي فوتو. واش قال له؟ قال له لا بروميير فوتو لي دون دو تاماغاست. قال له التصويره الاولى هي صوره الكثبان ولا الكتل الرمليه تاع تامراست ولا الكثبان الرمليه تاع تامراست. يوسف قال له واو لو ديزير اي امانس اي تيمانس. نديروا لا ليزون. قال له يعني واو لو ديزير راهو كبير ضخم واسع. ماسينيسا لا دوزيام فوتو سي ان فناك. لا دوزيام فوتو تاعي هي الفناك حيوان الفناك. ياسين سي ان فري فناك. سقساه هذا فري فناك يعني هذا فنك حقيقي. ماسينيسا واش قال له؟ وي ريغارد il ressemble au renard. قال له شوف راهو يشبه للثعلب. ياسين ياسين واش قال لهم بعد ما شاف لا فوتو تاع الفناك؟ قال له
Il a de grandes oreilles et une longue queue. قال له عنده وذنين كبار وذيل طويل. Massinissa, وش قال لهم؟ La troisième, elle est spéciale. C'est un tergi avec son joli habit bleu. قال له la troisième تصويرة خاصة. هي صورة رجل ترقي من التواريخ avec son joli habit bleu مع لباسه الأزرق الجميل. ياسين le terrier a l'air heureux des dents. قال له ياسين قال له الترقي يبان عنده يبان سعيد. يوسف وش قال له؟ وي il est bien avec ses amis. قال له راه مليح ومرتاح وفرحان مع اصحابه. et voilà la quatrième un chameau blanc. قال له هذه التصويره الرابعه c'est un chameau blanc يعني جمل ابيض. ياسين tu donnes la photo du dune de à ma grand-mère. قال له تمد لا فوتو تاع الكثبان الرمليه لجداتي. elle adore le désert. قال له اي تعشق الصحراء. ماسينيسا وي اسمع كي شغل داكور نمدها لها. c'est une photo surprise. قال له هذه تصويره مفاجاه. يوسف elles sont magnifiques tes photos. برافو ماسينيسا. قال له التصاور تاعك رائعين. تسمى عرفت تدي لي فوتو ولا تصور دي زوندغوا ملاح ولا دي شوز ملاح في الصحراء. برافو يعطيك الصحه. نرجعوا لاباج تاعنا باج 23 اللي راح تهضر لنا على هذا النص هذا اللي عباره عن واش قلنا كي يعود هكا واحد يهضر وواحد يجاوب. سيتا ديالوغ. هذا سيتا ديالوغ حوار. فوالا نرجعوا هنا واش قال لك؟ قال لك regarde le dessin dis où sont les amis. شوف les amis d'après le dessin وين راهم في une chambre. راهم في لا شامبر تاع ماسينيسا. que font-ils واش راهم يديروا؟ ils sont regarde les photos. قاعدين يتفرجوا في لي فوتو تاع ماسينيسا من الصحراء. نقراو écoute j'écoute et je réponds. قال لك نسمع هذا التكست هذا ونجاوب على الاسئله نتاوعي. واش قالوا لهم في الاسئله؟ نعاودوا لي الاسئله الاولين. نعاودوا. قالت لها قال لهم وين وصلنا؟ قال لك où sont les amis. ils sont dans la chambre dans une chambre. احنا قلنا باللي لي زامي تاع ماسينيسا راهم قاعدين معاه. قلنا باللي لي زامي تاع ماسينيسا راهم قاعدين معاه dans une chambre. قال que font-ils يعني واش راهم يديروا؟ ils regardent un album photo. راهم يتفرجوا في الالبوم تاع التصاور تاع ماسينيسا. j'écoute et je réponds. نسمع النص ونجاوب. واش قالوا لنا في الاسئله؟ نحطهم هكا برك. واش قالوا لنا في الاسئله؟ اشاك فوا نوليو لو تكست. que fait ماسينيسا. شوفي هنا او سقساه على الاول بعد ياسين قال له qu'est-ce que tu fais ماسينيسا. واش قال له؟ je classe les photos dans mon album. يعني قال له ماسينيسا واش que fait ماسينيسا classe les photos dans son album. يعني في الالبوم تاعو. ماسينيسا classe les photos dans son album. La deuxième question قالت له pourquoi est-il content لماذا ماسينيسا راهو سعيد؟ لماذا ماسينيسا راهو سعيد؟ قال له je classe les photos dans mon album. je suis content j'ai de bons souvenirs de mes vacances. قال لهم راني فرحان لاني عندي صور وذكريات دي بون سوفونير. عندي ذكريات جميله من لي فاكونس تاعو. قال له pourquoi est-il content. ماسينيسا content parce qu'il a de bons souvenirs de ses vacances. يعني عنده ذكريات جميله من العطله اللي فوتها في تمراست. ومن بعد قال لك à quel animal ressemble le fnac. لمن يشبه الفناك واش من حيوان يشبه له الفناك. à quel animal ressemble le fnac. نوليو لو تكست توجور حتى نلقاو la deuxième photo c'est un fnac. la deuxième photo c'est un fnac. ياسين قال له c'est un vrai fnac. ماسينيسا oui regarde il ressemble au renard. هذه هي la réponse. اذا la réponse اللي عندنا تاع à quel animal ressemble le fnac. le fnac ressemble au renard. le fnac ressemble au renard. هذه هي لا باج الاولى سيكونس 1. المدخل تاع séquence 1 toujours projet 1 5e année. نقلبوا لا باج ونشوفوا لي كيستيون اللي عندنا هنايا. نروحوا نشوفوا هنا. استناو نقيس في التليفون بس
قالك اتوا مانتونون واش راح نديرو وين راني هنا راني هنا بديت من هنا séquence 2 قالك réécoute le dialogue avec tes camarades puis classe les photos عاود اسمع النص مع زملائك puis classe les photos de ماسينيسا ومن بعد عاود حتى كلاسي les photos de ماسينيسا حسب ما كلاساهم ماسينيسا كل صورة عطاها رقم عطانا la première photo la deuxième photo la troisième photo et la quatrième photo عندنا la première photo في ماسينيسا وشي هي toujours avec le texte la première photo وين رانا نروحو la première photo تاع ماسينيسا les dunes de Tamarast تسمى هنا la première photo هي les dunes de Tamarast les dunes de Tamarast هذه هي la première photo la deuxième photo وشي هي la deuxième photo c'est un فناك la deuxième photo c'est un فناك تسمى هذه هي la deuxième photo هي تاع الفناك la deuxième photo هي la photo نتاع الفناك نطلع شويه هذا فوالا la deuxième photo هي تاع الفناك ومن بعد la troisième photo la troisième photo elle est spéciale c'est un tergui avec son joli habit bleu ها هو كي la troisième photo هي تاع le tergui et la quatrième et la dernière photo هي تاع le chameau blanc هذه هي la quatrième photo ها هي et voilà la quatrième un chameau blanc الجمل الابيض هادو هما لي ريبونس تاع هذه ومن بعد قال pour la deuxième ولا pour la troisième fois réécoute le dialogue pour répondre استمع مجددا ولا أعد الاستماع إلى الحوار وأجب على الأسئلة comment est le désert نروحو le texte Yacine qu'est-ce que tu fais Massinissa je classe les photos dans mon album je suis content j'ai de bons souvenirs de mes vacances Youssef montre-les-moi s'il te plaît Massinissa la première photo les dunes de Tamarasset Youssef waouh le désert est immense هذه هي la réponse قال comment-il le désert اسمه كيف هو ولا كيف يبدو كيف تبدو الصحراء est immense le désert est immense يعني الصحراء كبيرة جدا quelle est la photo surprise نوليو للتكست وصلنا واو le désert est immense la deuxième photo c'est un fnac c'est un vrai fnac oui regarde il ressemble au renard il a de grandes oreilles et une longue queue Massinissa la troisième elle est spéciale c'est un tergui avec son joli habit bleu Yacine le tergui a l'air heureux dis donc oui il est bien avec ses amis et voilà la quatrième un chameau blanc Yacine, tu donnes la photo des dunes à ma grand-mère, elle adore le désert. Massinissa, ah oui, c'est une photo surprise. Quelle est la photo surprise? La photo surprise, il y a la photo, la première photo, il y a les dunes de Tamarast. La photo surprise et la photo des dunes de Tamarast, il y a Al-Koutel Ar-Ramliya. ومن بعد قال لك je m'exprime واش معناتها je m'exprime يعني أعبر نبداو نقراو على واه نعبروا شوفوا في لا سيكونس الاولى كنا نعبروا اوغال بصح حنايا راح نبداو نعبروا بالكتيبه باش يبدا التلميذ يتعلم كيفاه يكتب تعبير وصفي لحيوان المره اللي فاتت تعلمنا وصفنا الغزاله ان انيمال هيربيفور وهنا يعني عشبي وهنا راح نوصفوا ان انيمال اومنيفور من بعد نقول لكم واش هو هيربيفور اومنيفور اي كارنيفور نوليو اتوا مينتونون سما نتايا درك اللي راح تعبر قال كال فوتو شوازيتي دون لالبوم دو ماسينيسا واش هي لا فوتو اللي خيرتها في الالبوم تاع ماسينيسا راح نخيروا لا فوتو دو فناك لان راح نقراو على الفناك بريزونت لا اتي كاماراد ها احنا بريزونتيناها لا فوتو تاعنا هي لا فوتو تاع الفناك راح نديرو اون بريزونطاسيون سامبل اي فاسيل عليها مثلا نشوفوا نقولوا
c'est un animal sauvage خي toujours نبداو بها لا فراز مثلا il a الحاجه التي تثيرنا ولا تجذب انتباهنا هي les deux grandes oreilles وعنده une longue queue la couleur تاعو le pelage تاعو جاي jaune beige جاي marron clair عنده un museau pointu سما عنده des yeux bridés هكا شوفوا كيف راهم مجبودين الفوق هذا هي لا بريزونطاسيون انك توصفوا دركا افيك تا ولا طون كاماراد ريغارد لي دو ايماج هذو لي دو ايماج عندنا ان فناك اي ان رينار comment s'appellent les animaux احنا قلنا les animaux هذو اسمهم ان فناك اي ان رينار se ressemblent-ils يعني اسكو يتشابهوا وي هما بلا بروميير فيزيون اللي تشوفهم تلقاهم يتشابهوا sont-ils différents وي هما يتشابهوا en grosso modo هكا سما كي تشوفهم من لا بروميير وهله من النظره الاولى تقول يتشابهوا بصح فيهم مجموعه من الاختلافات نذكرهم مثلا شوفوا عندنا مثلا لو فناك لا بروميير دي شوز انه يعيش في الصحراء لو فناك في دون لو ديزير باغ كونطخ لو غنار الثعلب راهو يعيش في الغابه لو غنار يعيش في الغابه وقادر نلقاوه اوسي ثاني في لي مونتاني كاين نوع من الثعالب اللي تعيش في لي مونتاني ولا في لي فوغي مثلا الفناك شوفوا عنده دي غروند زوغاي لو غنار عنده دي بتيت زوغاي هم صغيرين مثلا في زوج عندهم لونغ كو مثلا لي بات تاعهم بريسك كيف لا تاي مي عندنا لي كولور لا كولور تاعهم الي ديفيرونت شوفوا هنا لو فناك لا كولور تاعو كامله جايه باج ولا جون ولا مارون كلير حتى رجليه جايين بيض جاو دي بات بلانش باغ كونطخ لو غنار جا عنده لا كولور نوار في لي بات تاعو شوفوا عنده لا كولور نوار في لي بات تاعو مثلا الحاجه الوحيده اللي يتشابهوا فيها مثلا انهم بريسك عندهم لا ميم تاي في زوج عندهم اون بتيت تاي وشي الثعلب يكون اكبر شوي برك من الفناك الثعلب راهو يكون اكبر شوي من الفناك بصح بارابور aux autres animaux حتى الثعلب يعتبر ظريف هكا في لاطاي تاعو الحاجه الثانيه اللي يتشابهوا فيها عندهم في زوج ان ميوزو بوينتو وهي لا فاصون تاع لا نوريتور تاعهم اللي هي دي زانيمو اومنيفور واش معناتها اومنيفور مختلطي التغذيه سما ياكلوا الاعشاب وياكلوا اللحم ياكلوا الاعشاب وياكلوا الحيوانات الصغيره هذا هو اوجه الشبه واوجه الاختلاف اللي في الثعلب اللي بين الثعلب والفناك lequel des deux animaux préfères-tu انا سمحوا لي ما نبريفيري حتى انيمو من الانيموات هذو في زوج شوفوا هذيك الهضره ما نبريفيري حتى انيمو من الحيوان ما نبريفيريش انا جو سوي كونتر لي انيمو كالكو سوا ما باسكو سون دونجوروز الحاجه الاولى لي دو انيمو هذو سوفاج اسمها خطيرين فوالا وانا مانيش من محببي الحيوانات بزاف وشيه كل مخلوقات ربي سبحانه في كل ذي كبد رطب رحمه اسمها لازم الانسان ما يأذيهمش ما يكونش سبب في انهم يموتوا ولا يجوعهم ولا يعطشهم ولا اللي ماهوش قادر على مسؤوليه حيوان ما يربيهش لانهم حتى هما ارواح نتحاسبوا ونتسالوا عليها هذا هو الدرس تاع اليوم راح نصور لكم الاجابه اللي قريتها لكم اورال باش اللي بغى يعاود يراجع ان شاء الله نصور نفوت لكم عليها لا كاميرا هكا باش نصوروها شوفوا قلنا où sont les amis ils sont dans une chambre que font-ils ils regardent un album photo j'écoute et je réponds à les questions تاع le texte قالك que fait Massinissa classe les photos dans son album Massinissa يكلاسي ولا يرتب في الصور تاعو في الالبوم تاعو
Pourquoi est-il content? علاه راهو سعيد. Massinissa content parce qu'il a de bons souvenirs de ses vacances. لأنه عنده ذكريات سعيدة من العطلة تاعو. À quel animal ressemble le fnac? Le fnac ressemble au renard. يشبه للثعلب. نجيو لهنا نديرو هذيك لاباج الثانية اللي هي باج 24 qui قالوا لنا كلاسيو لي فوتو دو ماسينيسا. عندنا لا بروميير فوتو لي دون دو تاماغاست، لا دوزيام فوتو ان فناك، لا تروازيام فوتو ان تيرغي، لا كاتريام فوتو ان شامو بلان. réécoute le dialogue pour répondre. comment est le désert? le désert est immense. نديرو لا ليزون درك احنا كبار لازم نقراو بدون فاصون كوريكت. le désert est immense يعني الصحراء كبيرة جدا. Quelle est la photo surprise? La photo surprise est la photo des dunes de Tamagast. هي الكتل الرملية هي la photo surprise. قال لك je choisis la photo de Fnac. La présentation du Fnac. ودرنا la différence بين le Fnac et le renard. قالوا لنا نكملوا مع بعض. قالوا لنا بريزونطيو لنا الحيوان الفناك. واش هي الصوره اللي خيرناها؟ خيرنا ان فناك. نديروا التعبير تاع ان فناك. شوفوا عندنا لا فراز اللي دائما نبداو بها التعابير تاع وصف الحيوانات. نهضروا توجور ان انيمال سوفاج ايت ان انيمال سوفاج. نغيروا هذه اللقطه هذه من بعد ندير لكم دي زيكزامبل على التعابير حول الحيوانات. شوفوا نبداوها توجور بالنفس لا فراز الاولى. عندنا لو فناك est un animal sauvage. أنا كتبت بخط كبير باش يجي مفهوم. il vit dans le désert. الفناك ولا الفنك هو حيوان مفترس ولا بري يعيش في الصحراء. il a deux grandes oreilles et une longue queue. son museau est petit. il se nourrit de plantes et de petits animaux. il ressemble au renard. والله ساعات تذهب لي الهضره. هذا هو التعبير تاع الفناك. ما جبناش حاجه من برا، ما جبناش حاجه ما قريناهاش. قلنا سي ان انيمال سوفاج يعيش في الصحراء، عنده ودنين كبار وذيل طويل. لو موسو تاعو ولا لو موزو تاعو ولا الانف هذيك يكون جا رقيق هكا ظريف، ويتغذى من لي بلانت اي لي بوتي زانيمو. هذو من بعد راح نلخصوها في كلمه نقولوا عليها اومنيفور. اومنيفور هو اللي ياكل الحيوانات الصغيره وياكل اوسي الاعشاب. il ressemble au renard ويشبه كثيرا للثعلب. هنا لا بروميير فوتو سي لو فناك، لا دوزيام فوتو سي لو renard. قالك اسكو راهم متشابهين ولا لا في لا كيستيون؟ وي il se ressemble. اسكو راهم عندهم اختلافات ولا لا؟ قلنا عندهم اختلافات، سميناهم هنا في الجدول هذا. شوفوا قلنا وي ils sont différents يعني ما يتشابهوا دو لوان، بصح عندهم في لي ديتاي في جسمهم ولا دي ديتاي في حياتهم مختلفين فيها. واش قلنا الفناك et le renard؟ الفناك vit dans le désert, le renard vit dans la forêt et des fois montagne الجبال. الفناك عنده grande oreille, par contre le renard عنده petite oreille. le fnac عنده des pattes blanches, par contre le renard عنده des pattes noires. la couleur ou le pelage تاع le fnac جاي jaune, marron clair, beige. le renard جاي marron. وعندهم نقطتين متشابهين اللي هي longue queue و لا فاصون تاع لا نوريتور تاعهم اللي قلنا في زوج دي زانيمو اومنيفور يعني متنوعة التغذية، ياكلوا اعشاب وياكلوا حيوانات صغيرة. هذا هو درس رقم صفحة 23-24 اللي هي بداية سيكونس 2، بداية المقطع الثاني من بداية الوحدة الثانية من المقطع الأول. التكست هذا توجور قلت لكم تلقاوه في لاباج 102 من الكتاب المدرسي. إن شاء الله نكونوا شرحت مليح النص وقريناه مليح وجاوبنا مليح. هنا راح ندخلوا كيفاه يديروا لا كومبريونسيون دو تكست، راح يبداو يديروا كي نعطيوهم دراسه نص راح يبداو يتعلموا يجاوبوا على الاسئله اللي يستنبطوا اجابه تاعها من النص، فهم النص. هذا هو اللي راح يفيدهم ان شاء الله في امتحان من هاك
راح يتعلموا دراسة النص، يعطيوهم نص ويبداو يعطيوهم دي كيستيون. وهذا هو اللي راح نشوفوه ان شاء الله مع مع واش مع لاباج نو ماش لاباج 25. عندنا لاباج 26. هنا لاباج 26 هي اللي راح نبداو نعطيوهم فيها لا كومبريهنسيون دو تكست، كيفاه نعطيوهم ان تكست، كيفاه نجبدوا عنوان مليح، كيفاه نجاوبوا على لا فراز، كيفاه نشوفوا الدرس اللي قبلها اللي هو لاباج 25 اللي هي لاديكتيف كاردي اوردينا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الشيء اللي راني ندير فيه. نعاود نشكركم كثيرا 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 على التعاليق الرائعه نتاعكم، والله تفرحوني بها بزاف بزاف بزاف. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.